ما عليناش، انا غادي دابا نفوت هذا الشيء، غنمشي دابا للجيش وبسرعة غندوزها باش ندوزو للرجاء لان خصنا وقت باش نهضروا على الرجاء. الجيش الفرص ديال البداية بكل موضوعية، فرص البداية كلها كانت تاع الجيش، وداك الشاش غتشوفوا بانه زعما فرص خطيرة جدا. شوف هنا كيبان الجيش من الاول دخلوا جاهلين باش يماركيو، خصهم يماركيو مبكرا كما تيقولوا. غنشوفوا الفيديو الاول غادي يبان لك واحد الضغط كبير ديال الجيش، غادي نشوفوها. شوف هنا ها هو اللاعب كيقولوا ما بردوا صاحبي، تيبان لك كانوا مضغوطين بمعنى الكلمة. ما عليناش، غنشوفوا هنا. شوف شو على العمليات كي دايرين، شوف هادي، شوف هادي، يعني كان واحد الضغط كبير وكانوا كيقولوا بلاتي برد برد، هو بحال كيقول لراسو هو برد، يعني كيبان لك انا عمرهم داك المدرب بزاف. ما عليناش، هذا فيت. غنمشيو للثاني. شوفوا الثاني ديال الجيش غير باش نتبع شوية النقاط، لانه الثاني هو شوفوا اخطر محاولة ديال الاهلي. شوف الاهلي راه خلاو تقريبا واحد ربع ساعة للجيش، ولكن اول عملية غتجي راه واحد ال paquet ضربها هذاك زيزو، زعما داك الشيء واعر اصاحبي. شوفوا ال paquet تاع زيزو، غادي نحاول نكبر الصور باش يمكن نشوفوهم مزيان. بابا هادي بغيت باش نكبرها ما كبرتهاش في الاول، ولكن دابا غنكبرها بلاتي. يعني واحد ال paquet زعما ديال اللعابه الكبار. والله هي شوف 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 كيفاش دارت. غادي نعاودها لان ما شفتوهاش من الاول. شوف الالعاب واعرة داك زيزو. شوف ال paquet، شوف ال paquet داك style anglais، شوف كيفاش دايرة. راه مسكين التقناوتي راه قال عليك مولانا وتلاح، يعني ما عليناش. دابا غنمشيو للثالثه اللي هي ديال الجيش ياك دائما. غنمشيو لهنا للجيش، الجيش عندي هنا شكون هي voilà. Alors هذه الثالثة شنو فيها؟ هذه شوفوا الناس كيفاش كتلعب الكره الثابتة. الاخوان خويا سفيان، شحال من مدرب دوزنا، شحال من مدرب تونسي من المدربين المتخصصين في الكره الثابتة، شحال دوزنا اكثر من 4 المدربين، ولا مدرب واحد علمنا الكره الثابتة. قدام وغشام لعبنا الكره شحال هذه، وباقي الان غشام في الكره الثابتة. الله قال لي فرنسا، الله قال لي ضربه الاخطاء. ما واحد اللاعبين profil ديال اننا نلعبوا الكره الثابتة، اننا نسجلوهم ولا شي حاجة، حيت اللاعبين عندنا ضعاف القامة و physiquement ضعاف، ولكن على الاقل يا اما تيري من خارج ال carré 18 يا اما ال coup franc، ما عندناش اصلا. ودابا غنمشيو غنعاودوا الكره الثابتة، وشوف الكره الثابتة كيفاش غتلعب. غادي نعاود نكبرها باش تشوفوها مزيان، الله يرحم الوالدين. انا غادي نعاود نكبرها، انا دابا غنكبرها باش تشوفوها مزيان، تشوفوا الكره الثابتة كيفاش كتلعب عباد الله. شوف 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 الكره الثابتة، هي غنعاودها. شوف الكره الثابتة، شوف كيفاش مشات وكيفاش ثلاثة مشاو طلعوا معاها، ثلاثة كيزقلها واحد كيضرب الاخر، وكره enveloppée. شكون ضربها؟ ضربها لاعب مغربي، راه ماشي جابوا شي واحد من البرازيل ولا من الالمان، ضربها داك حدراف داكشي القيم وقت يبان لك. ولكن شوف la frappe de balle كيفاش ضرب الكره enveloppée. عندنا واحد فيه داك اللي جابو من هولندا كيدير كيتطور وعنده باكيات خاويين، رجلين خاويين اصاحبي. اذا كيفاش بغيت تلعبوا هاد الكره؟ باش غتلعبوها، باش غتنافسوا، باغيين تكلاساو العصبة باش بالفاتحة. Donc شوف الكره كي دايرة. اصلا والو اصاحبي، لا tir de loin، لا tir من خارج ال carré، لا كره الثابتة كتضرب مزيان. والو شوف غير اخر مرة ضربنا كره ثابتة مزيانه انت، هي العام اللي فات، العام ديال ال doublé ملي ماركاها لينا النفاتي على الغاني. هذيك هي اخر كره. شحال د الوقت؟ تحشم والله تحشم، نحشم انا نحسب بعدا والله الا نحشم شحال ديال الوقت. ما عليناش، غادي نفوتو هادي وغنمشيو دائما مع الجيش. Alors غنمشيو للفيديو الرابع. الفيديو الرابع شنو فيه؟ زيد سيدي الرابع تيدو لينا. شوفوا الفرصة الثالثة ديال الجيش حريمات، وديما تندوي على الضغط. الضغط اللاعبين كانوا مضغوطين ومعمرينهم بزاف، تيقولوا وياكم دابا الماتش الاول خسرنا ضروري 3 points، تقاتلوا موتوا معانا كذا. شوفوا الضغط شنو كيدير، وكذلك الضغط الجماهيري للناس اللي كتغوت في المدرجات، الضغط السلبي اللي كتلعبوا على الفرقة. شوف هنا وهذا هو الفرق بيننا وبين الاهلي. الاهلي كتلقى حتى كينعسوك حتى صافي كتقول الماتش راك درتيه في جيبك، وما وقعت لينا لا مرة معاهم لا جوج لا ثلاثة، وقعت لينا حنايا وقعت للغريم ديالنا حنايا معاهم، صافي كتقول الماتش راه ساهل. كيجي كيضربوا به، عندهم واحد النضج كبير بزاف. وصحيح. بنادم مشى هرب. شوف علاه واخا يدو top كل عام هنا والله ما تبقى فيا، حيت الناس خدامه، الناس خدامه. حنا خلينا راه حنا شوفوا المحاولة، هذاك الشيء اللي كاين. المحاولة الثالثة تاع الجيش. شوف هنا راه شوف حريمات، راه هو الشبكة. باش كيبان لك حريمات راه ماشي حريمات اللي كنعرف، هذا حريمات اللي كثروا عليه الضغط بزاف. راه ولا السيد مسكين لاعب مرفوع، راه ولا لاعب بواحد الجهالة كبيرة، ما لعبش بعقله. شوف هنا غنعاودها، شوف كره غير ديال plat du pied، راه ماشي شي كره صعيبة. شوف غادي نعاودها، شوف شير دير plat du pied، ها plat du pied غتضربها وتبلاصيها في ال deuxième poteau. Donc حنا شفنا هادي، غنمشيو دابا نشوفوا غنمشيو نشوفوا الخامسة اللي هي ديال اش بالخف. الخامسة سيدي عندنا ديال ثاني اخطر فرصة ديال الاهلي. شوفوا الفرصة الثانية الخطيرة ديال الاهلي. شوف اللاعب ديالهم concentré، تيبان لك انهم ملي كيديروا شي هجوم داكشي concentré، ماشي داكشي ديال غير ضرب وجراب، لا اللاعب concentré، اللاعب زعما داكشي فهمتي، داكشي خاطر، داكشي ديال فهمتي كره ديال بصح صح. شوف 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 غنعاودها. شوف العملية، هذيك العشرة عندهم واحد الخطير منه ما كان. شوف شوف باكية كيفاش غيضربها، شوف راه من حدا الحديدة داز. شوف شيها منين داز. Donc فتنا هادي، غنمشيو لرقم 6. رقم 6 عندنا سيدي الفرصة الرابعة ديال الجيش، هي اللي غتجيب ضربه جزاء. حريمات لاعب الماتش منه كان دار اخطاء كبيرة مع جنوب افريقيا السما كاين عندهم، وهذا الماتش هذا سجل penalty. Donc انا بالنسبة لي ربما اظن، وهنا الدور ديال المعد الذهني، راه كاين الناس اللي مختصين في الاعداد الذهني كيجيو كيجلسوا مع اللاعب وكيهضروا معاه. انا تنظن بانه حريماتي ما كان ما اثر بديك القضية ديال المنتخب، فهمتي؟ حيت تصور ان لاعب سميتو صاحبي يعني كان عدد ديال الناس عندهم القناعة وانا منهم انه يقدر يكون من المجموعة على الاقل. هذيك المجموعة كاين دابا عاطينكم 27 مع 28 لاعب، على الاقل يكون منهم، واخا يكون هكا يدخل في المجموعة ويستانس بالاجواء ديال المنتخب، وهذه كيتسمى راه داز من المنتخب وكتكتب ليه في la carte visite ديالو لاعب دولي. فلاعب من هذا ال profil صراحة مزيان، قلال في المغرب، علاش ما يعطوش فرصة ديالو؟ العاطفة هو ال profil ديالو ممكن يمشي للمنتخب، هذه بدون عاطفة، ال profil ديال المنتخب. ربما اثرت عليه حتى هذه القضية، حتى هي راه زادت اثرت عليه وزادت ضغطات عليه مع الاسف. مع الاسف المقاييس اللي كاينه في المنتخب كتبقى وتناقش، من حق المدرب يدير اللي بغا، ولكن راه المسائل تناقش، ما عليناش.